السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم، رجعنا لكم بالتتمه ديال لي كونيسونس ريغلومونتير تاع بي اس. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على الفوتبول. لو terrain de football est rectangulaire. La longueur de terrain entre 90 et 120 mètres. La largeur de terrain entre 45 et 90 mètres. يعني terrain كيكون مستطيل الشكل، طوله محصور ما بين 90 و 120 متر، والعرض ديالو ما بين 45 و 90 متر. Pour les matchs importants ou internationaux, la longueur de terrain dans ce cas est 105 mètres. La largeur de terrain est 68 mètres. يعني طوله 105 متر وعرضه 68 متر. في حالة ملي كتكون عندنا البطولة ولا انترناسيونال، ولا سيرفاس ديالو باش نحسبو كنديرو الطول في العرض. راه في الفيديوهات السابقه شرحت لكم كيفيه الحساب بالمساحه اللي هي الطول في العرض، والخارج كنديرو الوحده ديال متر مربع. يعني لا سيرفاس في هذه الحاله ديال التيران انترناسيونال هي 105 في 68 اللي غتعطينا 7000 متر كاري. Son revêtement il est plus souvent عندنا en gazon naturel ou synthétique, en gravière ou en cours en terre. الملعب كيكون مكسو بعشب طبيعي أو مصنع، وفي المدن الصغرى كنلقاو يعني أراضي ترابية، يعني الملعب ندير من التراب. وبالنسبة غرافيير هاد الحالة كتكون في القرى. دابا غنتقلو لي برينسيپو لين دو تيران دو فوتبول. عندنا لا لين دو توش اللي كيحد لينا خطوط الطول، وعندنا لا لين دو بوت اللي كيحد لينا خطوط العرض. انا ما حيتني كنشرح لي لين نتوما كتشوفوا في التصويره وباش تستوعبوا كلامي، وفي نفس الوقت بداو تكتبوا هادشي اللي كنقول. انا راه كنشرح غير داكشي اللي كيبان لكم نتوما. لا لين ميديان اللي كيقسم لينا الملعب لدو بارتي ايدونتيك. Au milieu de la ligne médiane, on a un cercle de 9 mètres 15 واللي فيها كتنطلق المباراة. Les deux buts sont placés au centre de chaque ligne de but en fond de terrain. هاد المرمى هادي فيها 7 متر 32 والعرض ديالها 5 متر 50. يعني المرمى الطول ديالها 7 متر 32 والعرض ديالها 5 متر 50. عقلوا عليها مزيان حيت كتحط بزاف في QCM. هاد المرمى ils sont entourés par une surface de réparation de 16 mètres 5. Et le point de penalty est marqué à 11 mètres en face de but. هادشي كله اللي قلت راه موضح في الصورة، راه كيبان في الصورة. انا غير شرحت داكشي اللي مكتوب. نتمنى انكم تكونوا فهمتوني، واللي ما فهم شي حاجه يخلي كومونتير لتحت باش نزيدو نوضحوها الفيديوهات الجايين. Le ballon est sphérique ou en cuir, a une circonférence de 70 au plus et de 68 cm au moins, a un poids de 450 grammes au plus et de 410 grammes au moins au début du match, a une pression se situant entre 0,6 et 1,1 atmosphérique. Les joueurs. Le match composé de deux équipes, chacune de 11 joueurs au maximum, 5 joueurs de champ et un gardien de but. Et les autres sont des remplaçants. Les remplaçants ne pénètrent sur le terrain de jeu qu'au niveau de la ligne médiane et pendant un arrêt de jeu.
لي فوت. بالنسبة للأخطاء في كرة القدم تقريبا كنا كنعرفوهم سواء الذكور أو الإناث، لكن لا بأس نذكروا بعض الأخطاء الشائعة. قلنا فوت دو توش، جو دو كوان، à ne pas ceinturer, retenir, arrêter, se rejeter, accrocher, frapper, pousser et bloquer l'adversaire. On a jeu agressif. اللي بغى يزيد مازال لي زانفورماسيون على الاخطاء اللي كاينين في كرة القدم يدخل لاشين، راه غيلقى فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون على كرة القدم ولا اي لعبة جماعية او فردية. لي سانكسيون، اول حاجة كيكون عندنا انذار شفهي. ابري كيولي عندنا لا بروميير افيرتيسمون، يعني اول بطاقة صفراء. مي ملي كتولي عندنا لا دوزيام افيرتيسمون ديريكتومون كتولي ديسكاليفيكاسيون، يعني كتعطى بطاقة حمراء. وملي كنقول ديسكاليفيكاسيون يعني اللاعب راه كيتطرد وما كيتعوضش بلاعب واحد اخر ملي كتعطيه بطاقة حمراء. قلنا ديكا ملي كيكون الحكم يعني ما كيعطيش البطاقة الصفراء ولا كيعطي انذار شفهي، يعني ديريكتومون كيكون ديسكاليفيكاسيون. في حالة ملي كيكون عندنا شي خطأ اغريسيف كيعطي حمراء مباشرة. ولا تطرد شي لاعب كيلعبوا بالنمبر يعني ناقص حتى تسالي المباراة، ما كيتعوضش داك اللاعب اللي كيتطرد، ما كيتعوضش في كرة القدم. وملي كنكونوا لاعبين في كرة القدم وكيتم التعادل بين الفريقين حتى هي كنديروا لي برولونغاسيون 2 fois 15 مينوت. الا في بعض الحالات يعني في بعض البطولات او الكؤوس عند نهايه ديال المباراه تعادل مباشره كندوزو للضربات الترجيحيه يعني البيلانتي. نتمنى ان هذا الفيديو يكون فاتكم. انا عطيتكم غير الحوايج يعني ماشي نقول بليز امبورطون، حيت كلشي بليز امبورطون في كره القدم. غير حنا كره القدم يعني شائعه وكلشي عارف القوانين ديالها، يعني ما كاينش شي واحد اللي خافي عليه كره القدم. داكشي علاش عطيت واحد خلاصه جمعت فيها شويه من الحاجه. وانتوما اللي بغى يزيد يتعمق في لي زانفورماسيون على كره القدم يدخل لاشين راه فيها كلشي تبارك الله ما شاء الله. لاشين فيها كلشي، يعني اي حاجه اي لعبه بغيتوها سواء جماعيه او فرديه راه كاينه في لاشين بالقوانين ديالها بلي فوت ديالها بكلشي ليها. وحتى اللي بغى يزيد لي زانفورماسيون في كره القدم يدخل لاشين، الا ما فهمش شي حاجه وبغى اكثر من المعلومات وما لقاهمش كاع في لاشين يدير كومونتير في هذا الفيديو يخليه، وحنا غنعاودو نديرو فيديو اخر يعني اللي ما فهمش نعاودو فيديو اخر ليه ونشرحو ليه اكثر. دمتم في رعاية الله، دمتم سالمين. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.